يا الله، شنو؟ يا ساتر. الله يستر، دخيلك ربي. على مقدم لي. شنو هاي بظهره؟ هاي كان يرمي بيها عيني. شوفوا وريني انا، شوفوا وريني انا. شلون؟ قدم عليه. علاوي شو وجهها اسود. هو كله اسود. قدم عليه. المن جبتونا بالستوته. ايش تجي؟ ما تقدر. المن جبتونا بالستوته. كان ستوته امان اكثر. مو الطريق ساعة نمشي ومن راح نرجع ساعة، هاي ساعتين، وراح نبقى هنا ساعتين، هاي 4 ساعات. انتم ما تفكرون بالوقت؟ ما تحسبون بالوقت؟ لا ما يخالف. ما لحقنا غير تقدر بنشره. هاي مو سريعة. طب لنا تبشنا واحد الجبير. ركض ورانا واحد، طفانا واحد. ترى هاي امن من التك تك، هاي عالية. هاي ايوه، على هاي بدي. بس مو كلب سريعة. ديرتك. لا، اسرع من التك تك، شنو مو سريعة؟ والله مو سريعة. صفت عندنا. ندفعها. اقول لك تبيش نجيب جرجر. احنا هسه بقى عندنا بس الرجل المضحك، اكو صمود. هاي منها هيك ما ادري شنو. هذا الشعاع يمكن مختلف. يا هاي خاف من السما، هذا الشعاع النار، شايف هذا مش اسمه؟ ايه. هاي النار مال الشركات عندنا. ما لنا علاقة، ما لنا علاقة. هذا شنو علاوي؟ ما ادري شنو هاي، هاي اول مرة. شلون صوت الهواء؟ والله ما نزل من ستوته؟ لا لا، خلونا هنا. امان. تنزل وين تروح؟ وين انا تروح ادري تنزل؟ اشوف هناك شنو وين تروح هذا. تنزل؟ خلونا هنا أأمن لنا وأحسن لنا، على الأقل إذا نريد نشرد قبل محسن يصعد. أسمع صوت، والله أسمع صوت اثنين يحجون. اسمع. هاي شنو انشمر منه؟ والله ما أدري. زين، هذا الصوت سمعته؟ سمعته إيه، إيه. صوت. فيك صوت. نار بيه مشتغله، شنو هذا؟ والله ما وين هسه؟ ماكو اصلا حتى نار ماكو. احنا بمكان فارغ، كل شيء يصير بيه، صح ولا لا؟ سمعت هاي طبعا الاصوات كل توها؟ شيء يصير فيه. سمعت هاي الاصوات توها؟ ايه، هاي الاصوات ما ادري. هاي الأصوات شنو هي. دور الاصوات هاي وي هذا هسه الرمح قلبي انخمش، خرب يوم. اصوات بشر، بس يمكن طناطله باصوات بشر، يمكن شيء. هو بكانه اليوم مهجور، شنو؟ لا تخاف. شوف، لا هو طناطله هنا كل شيء. هي قاعد مسكونة. هلا ننزل، خل شو يصير يصير، كان تبقى هيجي. يعني وين نروح؟ وين نروح؟ محسن نشوف شيء. تشلي فوق، كلنا نتشلي فوق. لا مو قلت لك؟ قلت لك هاي قاع مسكونة. كل شيء. لا لا، شنو هالعلاوي؟ بس ما ادري. يا ستار. احنا خلينا ناخذ ستوته ونروح علاوي. خل نجي لي قدام، تعالوا تعالوا. انا حسيت اكو شيء، حسيت اكو شيء والله العظيم. طلعوا قدام، طلعوا طلعوا. وانت ما ضل هنا. رايح انا بس اباوع وراكم. علاوي اباوع شمر عليه هنا حرام. اباوع وراكم، روحوا روحوا. ما مشيتي. بس خل شوف هاي النار شنو اللي شمرت. ماكو ماكو شيء، كل شيء ماكو. ما طقان ها ها، ترى حتى الصورة تشوفها. لا لا. هاي. هي المشكلة اجت بيها نار، اجت بيها نار. نار مرتين، مرتين نار، مو مرة واحدة. ترقيت؟ اي هو احترق السيارة شوي. وين سروالك يحترق؟ هذا يخوش زرع. حرق حرق لحته قبل شو. يلا، وهذا سروال. شاش البس لك، ما تقول وذا كاتل الوسخ. شنو كاتل الوسخ؟ والاخوان بالشغل وجهه. شنو قونيه؟ هونية انت تلبسه اصلا مربع. بالشغل. وقت التحشيش، وقت السراويل، والله صدق. قولوا لي شنو هذا السهم اللي انا الطاير؟ وخلينا نعرف احنا شنو حتى نقول له. واحنا شفناه حتى تعرفه. دخيلك يا ربي، مشونا لهنا. نمشي والله، نروح الستوت شنو ضالين هنا شنو. احنا واحنا بالستوته وطقينا علاوي. راح نصعد ونمشي اول هاي الاشارة. خاف يتلقانا غاية، يشوف لنا الطريق. مشونا عمو. خلاص الستوت ونمشي. روح وخايف عينه. زعم هاي جنيه. كل شيء يصير. زعم هذا الجني. طنطر يجوز علاوي. زعم هذا طنطل. لان قاع مسكون. لا شفنا شيء، لا هذا. والله ما ادري. قام يخاف من خياله الغسل. طبعا اخاف. بلك من خياله قام يخاف. يا عمي طبعا اخاف. صدق كذي جاي هنا انا عود ما اخاف. كوني لي قدام. هذول قدام وين؟ دير بالكم لا شيء يطلع لنا، لا شيء يطلع لنا. شوف شوف. شنو هذا؟ لا تشيله، لا تكضه. منين هو جا هذا؟ منين هذا جا؟ ما ادري منين اجى؟ يمكن اجى من هنا لو من هنا. هيك بهاي الصفحة، من هاي الصفحة. لو اكو هواء عالي. اي من شنو هاي هذا؟ الصفحة جا. شنو؟ عوفوه، تعالوا لي قدام. لا نشيله؟ لا عوفه عوفه. لا لا تعود. لا يشتغل نار. اكو شيء هنا والله. لو هاي الصفحة هاي. تعال لا تخاف تعال. لو هاي قدامك. اكو شيء. احنا ناخذ حذر، لازم ناخذ حذر اخويا. جاية شولي. اكو شيء لي قدام جاي يظهر ويختفي. ايه شفتوه؟ اسمع صوت علاج، اسمع صوت. هذا اعرف ان هذا الصوت، هذا صوت مال احنا قبل هذا مال شو اسمهم هذول؟ الويا. هذول اللي يرمون هيك. الرماح. الرماح اي صوت الرماح وصوت الرماية هذول اللي الرماح. الاسهم هاي الاهم. الرماح يعني الرمح اللي هيك. اي هذا مو رمح، شو هذا مو يسمونه؟ رمح، هذا سهم. شو يسمونه الرمح؟ هاي هو رمح. الشابة. لا هذول اللي عندهم سهام. الشابة. شو يسمونهم؟ الشابة. الرماح. لا يرمونها. يرمونها. اسهمه اسهمه. رام السهام. لا الرمات هذول اللي يرمون يعني يرمون رمح، يرمون سهم. صوت الرمات هذول اللي يرمون. سامعه. بس علاو هذا مو شو اسمه، مو رمح، سهم هذا. سهم هذا. ما أدري بعد. الرمح علاو تسمع. شمره بعيد الرمح. الرمح طويل كلش. خلينا نروح نشوف شنو هذا. اعرف لغة يظهرون بيها الرمات، اذا اكو رمات كلمة واحدة خروج يعني. والله يخرجونا. لا وش يخرجون لك علاو شولي؟ والله جرب. هاي كوربا لو نسيتها، شو اسمها؟ نسيتها عربي. يا لا حفظها. لا عرفتها. شلون الاولى؟ توربري هاي اسمها خروج بلغتهم. يخرجون كلهم. ايه هاي هذول اللي يهلهلون. هاي سامحوا بس مال المختار ذول بمال المختار، وهذول اللي بالفيديو نشوفهم هاي الافريقيين يسوون ياخذ ذولاك واحد، هذا طقة. واحد. جزميتهم جاي هنا. دول السودان؟ ايه اللي يسوون هيك. شنو الكلام مالتهم؟ بس علاو نروح عم خل نروح. لا شنو علاو خذتني. تحكي ما تعرف. علاو شو هناك حاكي؟ صوت يمكن. يلا صوت مشونا والله. مشونا والله مشونا. وقت صوت هنا يا ولد. اسكتوا. لا تمشي. اسمع صوت واحد يمشي. اي صوت مال حركة غير اقول لك. صوت الكلاب هاي هيك. هذه عندنا صوت شريف. وين هو؟ وين؟ قاعد يكون يطلع؟ هذا هنا صوت، هنا صوت. وينه؟ هنا صوت. ايش عليك ايش عليك؟ لا طلع. لا تطلع. بس انت تسمعه؟ قوي قوي. هذا اللي قدام هو. لا صوت مال حركة اكو. لازم واحد يحاكيه حتى يظهر لنا. لازم واحد يحكي وياي يحاكيه حتى يظهر لنا. علاو شو حاكي؟ شو قلت له؟ انا من قلت هاي الكلمة بلغته طلع ضل يحكي. لو شفنا تتحرك. هاي من الهواء، غير هواء يا احمد. هو عالي، يا هو هوا عالي. وتتحرك. كان هو غير عالي. هوا شلون بالله؟ شلون هسه؟ شنو جاي؟ قاعد تقول لي؟ والله اكو شيء هنا بعد بس ما جاي. طبعا اكو شيء غير طقينا مرتين. يعني والله مخاطرة انتم. مخاطرة. والله محسن احكي بلغة الجن. بلكي الجن يمكن جن. اشتايت خروج. هاي انجليزي يا اخي، هاي انجليزي. لغة الجن يقول لي. وانا بالعربي ما بدبر، إيه. الانجليزي. بالعربي بالكثير. قل له اطلع. من ساعة من حكيت انا طلع. والله احكي عيد. بعد نسيتها. نوعدوها. تعال لو حافظها انت. وينه؟ اشوف هناك سواد. وانا هم اشوفه. اي والله. شنو شنو هذا؟ قدم شنو؟ يا ساتر، ارجع ارجع ارجع. قدم قدم. شنو هذا النوبة اللي انا؟ دخيلك يا ربي. شنو هذا؟ دخيلك. عمي ايش بيك خايف يا انت؟ بچا هذا شوفه شنو هاي وياها عمي. لو نقدم عليه؟ انا ضرب هاي. خفت شنو؟ هذا ابوي ما ادري شو اقول لكم، انا راح اطفر. تطفر دوقف عم لا، هذيك الشعلة من هناك ستوتتنا ماكو، انت وين تطفر؟ ستوته صارت بجهته من هناك الجانبي. جا شنو ذاك الله يستر. دخيلك ربي. على نقدم لي؟ شنو هاي بظهره؟ هاي كان يرمي بيها عيني. شوفوا ريلينا، شوفوا ريلينا. شلون؟ نقدم عليه؟ علاوي شو وجهه اسود؟ وجهه هو اسود. كله اسود. نقدم عليه؟ شنو هذا عسكري هذا شنو؟ بس لا يطلع هذا ابو الينين، هذا صاحب. لا شنو ابو الينين هذا؟ شوفوا. لا مو هو. خلينا نتقرب عليه شوية شوية، بس انتم على كيفكم. خاف يطلع جندي يطلع. هذا شنو اللي بظهره شفته؟ دير بالكم، خافوا ويا ناس ويا هاي. مصور لا تطق، يصير بصفحة. لا يطقك لا يطقك. ابوي. وين؟ النظارة ضعيفة انا. انا هم شفت كلكم من هاي الجهة، كلكم من هاي الجهة، حتى نشوف فرد شرده اذا قبلنا. هاي شايل بيده، شايل بيده. اول سوي هاي كان يرمي بيها عينه بالنار. سهم علاوي سهم. قرب شوية. يمكن يولد. ابو شنو هاك ابو شتين؟ لا شنو ما صار؟ قلت لكم هذا مو من الرماية، قلت هذا عن السهام. رمح، قلنا لك مو رمح احنا. هو هذا شو اسمه؟ سهم. نسيته. الشعبة وسهم. مو سهم، هذا قوس. قوس. ايش قلت لكم؟ هذا مو من الرماية، عرفته من صوته، من اول ما حكى عرفته. كل بينا اعلام زرق. شوف شعرك بربك، شنو هذا شعره؟ لا احنا انت خايف من هذا الشيء؟ ليش احنا ما خايفين؟ لان طلع انقص من هذا وقتلناه، شنو هذا تخاف؟ هذا شايل راح شو اسمه سهم، باي لحظة لا يسحبه ما يحط واحدة ببطنه. لاوي هذاك اللي صح ولا لا؟ نسوي سهام ونواجهه شنو يعني؟ تواجه. انت ليش خايف؟ ما تحاكيه. مو ما اقدر. كلب بيت خايف. عم تشلي بيك شنو خايف؟ انت الخايف غير متشلي بيه؟ تدري ليش ما بعد ما حاكي؟ خاف. اسمعوا، تدري ليش ما حاكي؟ لان بس يجر سهم ينبته بصدر واحد. كفيكم هذا الله. شو تسوي له؟ شو تسوي له؟ باعوا لي هسه لا نعتدي عليه ولا نسمع كلام مو حلو ولا نسوي له شيء. شو تسوي له؟ نتقرب له شوي شوي، لان هذا بس يجر سهمه ينبته. قرب له تحاكيه. دير بالك انت هسه والله عجيب رايح لعلمك.